السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع شوربة العدس الاحمر بمكون كيعطيها لذة ومذاق رائع، وغنرافق ان شاء الله بخبز توست مع فرماج شيدر كيجي لذيذ وكيوجد معكم في وقت قصير. فخليكم معايا للاخر باش تشوفوا جميع المراحل والنصائح. نتمنى الوصفه اليوم تعجبكم وتجربوها وتنجح معكم ان شاء الله. ما تنسوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما جديد ديالي. نشوفوا دابا المقادير ديال هاد الشوربه ديال العدس حمراء. غنحتاجوا فيها زلافه ديال العدس هكا، هاد العدس اللي كيكون لونه هكا احمر اورانج ولا انت كيبان لكم. غسلتها مزيان وخليته شويه مرقد في الماء وعاد درتو هنايا يتسقطر. عندي هنا خيزويه كبيره قطعتها وجوج رويصات ديال الثومه. عندي مطيشه حيت لها القشره وقطعتها غير حبه وحده. والبورو عندي هنا 3 د الرويصات، هانتوما شوفوا راه صغير، هذاكشي علاش خديت 3 ديال الرويصات. عندي جوج بصلات كبار قطعتهم هكا مربعات صغار. عندي عويدات ديال الكرافس، القزبر والمعنوس شي 3 المعالق كبار هكاك. عندي طريف ديال الزبده باش غنشحر قياس معلقه كبيره، معلقه كبيره ديال المطيشه د الحك والحامض باش نزينها في التالي، وشويه د الملحه، الابزار، الكمون، الخرقوم بلدي وشويه ديال السودانيه حسب الذوق. وبيان سور عندي هنايا الزيت النباتيه والزيت البلديه. درت هاد الطريف ديال الزبده يذوب ان شاء الله. مي غيذوب غنضيف له خيزو ومطيشه والبورو. غنضيف دابا خيزو والمطيشه والبورو واخا مقطعين كبار حتى في التالي غادي نطحنوهم معليش. شحرهم شويه معاهم هاد العويدات ديال الكرافس. غنضيف ليهم دابا العدس، خليته هو يتشحر معاهم واحد شويه شي 3 دقائق هكاك، ونتلاقاو باش تشوفوا كيفاش نكملوا الطريقه. انا نخليه العدس مع هاد الخضيره يتشحروا، نغطي عليهم واحد 3 حتى 4 دقائق ونتلاقاو. شوفوا معايا دابا داز ديك 3 دقائق هكاك. انا غنروي عليه بالماء طايب، غطيو عليه وحاولوا دائما يكون عندكم الماء طايب واجد باش الا بان لكم مازال ما طابش وشرب ما بقى وقف، زيدوه شويه د الماء على حساب نتوما كيفاش كتبغيوه. ديال مطيشه الحك والملحه، ملحه حسب الذوق. انا هنا درت معلقه صغيره عامره. والبزار انا غندير غير 4 المعلقه. والخرقوم بلدي نص معلقه. وغنضيف شويه ديال السودانيه حتى هي على حسب الذوق، اللي ما كيبغيهاش يقدر ما يستعملهاش. دابا نغطي عليها على هاد الشوربه ونخليها تطيب ونتلاقاو ان شاء الله. شوفوا معايا هنايا دازت ربع ساعه هاد العدس طاب. اصلا هاد العدس راه دغيا كيطيب. انا نطفي عليه دابا نخليه شويه ونطحنو ونتلاقاو ان شاء الله. نشوفوا دابا الطريقه باش غنشحروا هذيك البصله. دوك 2 بصلات كبار اللي قطعت. هنايا درت معلقه كبيره د الزبده وغندير 2 معالق كبار ديال الزيت النباتيه. هاد البصله هي اللي كدير تعطي لهاد الشوربه واحد المذاق غزال، واحد اللذه فريده.
غنخليها تشحر مزيان وحتى تحمر تيولي اللون ديالها ذهبي، ونتلاقاو ان شاء الله. غنضيف هنايا شويه الملح والابزار، من حسب الذوق كما كنقول دائما، وشويه د الابزار، غير راس المعلقه د الابزار ماشي بزاف. غنغطي عليها دابا ونخليها حتى اللون ديالها يذهب يولي دوغي، ونتلاقاو ان شاء الله. شوفوا معايا هنا اللون ديال البصله ولا مذهب، تحمرات مزيان. صافي دابا غنطفي عليها ونشوفوا ان شاء الله التقديم. هذه هي كيف قلت لكم اللي كتعطي واحد اللذه رائعه لهاد الشوربه، كتنسمها بزاف. هنا غنقدم مع هاد الشوربه ديال العدس، غنقدم معها بان دومي، وهنا عندي فروماج شيدر، فروماج ساندويتش، وانتم تقدروا تستعملوا اي فروماج ساندويتش كيعجبكم. هنا عندي الفروماج موزاريلا 100 غرام محكوكه، وطريف ديال الزبده باش غنشحر هاد. ان شاء الله غتشوفوا معايا الطريقه. شوفوا معايا هنا انا هاد الفروماج شيدر غنقسمه، كل وحده قسمتها على 6 ديال الطريفات. شوفوا معايا هنا انا غندهن بان دومي بالزبده، غير جهه وحده اللي غندهنها، الجهه الاخرى ملي غنديرها في المقله ديجا غنكون مذوبه فيها شويه الزبده. انا نشوفوا ان شاء الله المراحل كلها. بعد ما دهنت لي طرونش ديال بان دومي بالزبده، غنضيف لها دابا هذا الفرomage، غندير فوق منه فروماج موزاريلا. هاد الخبيز كيجي لذيذ، كيجي مع هاد الفروماج شيدر وفروماج موزاريلا. الا بغيتو ديروا فروماج حمر ليكم الاختيار، انا يحتاج فروماج حمر كيكون مالح، وهاد موزاريلا ناقص في الملحه بزاف باش ما يجيونيش عاود مالحين هاد لي طرونش. انا غنزينهم شويه السودانيه ماشي بزاف. هنا درت معلقه كبيره د الزبده دابت. غندير دابا هاد لي طرونش ديال بان دومي، غنغطي عليه دابا باش يذوب ليا الفرomage ويتحمر ليا هاد البان دومي. هنا انا طحنتها، وانتم على حساب لا تيكستور كيفاش كتبغيوها، واش خفيفه ولا ثقيله. وغنضيف ليها دابا القزبر وماندنوس، عندي هنا 3 د المعالق كبار. فاين انا غنضيف ليها النص ديال هاد البصله اللي شحرت، والنص الاخر غنخليه للتزيين. شوفوا معايا الشكل النهائي ديال الشوربه ديال العدس كيفاش جا. انا زينتها بخويط ديال زيت بلديه. شوفوا معايا لا تيكستور، كاين اللي كيبغيها خفيفه، كل واحد كيفاش كيبغيها. وهاد البان دومي شوفوا معايا حتى هو باينه كيجي لذيذ وزوين مع الزبده ومع الفرomage. شوفوا معايا
كيجي غزال ومنسم. وهاد البصله اللي شحرت حتى هي خليتها هنايا. وطريف هاد الحامض كاين اللي كيبغي يدير مع الحامض وتاباسكو الحار، حسب كل واحد اللي كيبغي الحار او لا هذا. ونتمنى الطبق اليوم يعجبكم وتجربوه ان شاء الله وينجح معكم، سورتو مع هاد البرد. هاد الشوربه كتسخن شويه الوليدات وسخنا حتى حنايا. وبالصحه والراحه، وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم باش نزيد نطور القناه ديالي. وما تنسوش كيف ما ديما دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. والى فيديو قادم ان شاء الله.